في افهم هلا شو بده يطلب منك شيء الواحد؟ خيي انت كل ما تنام وتفيق بتفيق هيك، شو بدك؟ شو بس بتنام وفيق في هيك يا رنا؟ إيه شو تفضل. ما قد صرت انا كم مرة اقول لك سنايين ما بتعملي، مخلي ما بتعملي، مفتقة يا رنا ما بتعملي، طب تعالي نشتري من برا يا رنا، لا ما بيتاكلوا، تفضل اعملي لنا مخلي، ما بدنا شيء حلو، الواحد بنام بفيق بده شيء حلو. انت كل ما تنام وتفيق نفس الاسطوانة، حامل مش نفس انت حامل؟ من مين حامل؟ نايم لحالي جوا. لا شو هالاتهامات والاتاهم هيدي؟ هيدي عم تحكي انت صرتي هلا عم تغوصي بالاجساد يا ام الرور. انا شو هالحكي؟ بسام وبعدين بدنا ما اقوم اعملي مخلي، ما قاعدة بالبيت معطلة. طيب طب ما قبل جيب اغراض المغلي بعدين قل لي تحججي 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 يا رنا، اعملي صينية جيب لنا قمح. عمل شو؟ مربى دجاج بالبيت، انا مربى سفرجل بالبيت، شو بدك لشو القمح؟ كل مرة بتطجيني اخت ام حجة. اوه هلا صار بدك اغراض المغلي لتعمل، ما بتنعمل بلا اغراض المغلي، ما بتنعمل بلا اغراضها. في عنا سكر او ما في؟ في سكر، في غاز بقلب الاخت خلينا نغلط، في غاز بالفرن شغال او فاضي القنينه؟ لا شغال. في عنا مية شرب ولا ما عنا مية شرب من عند موناكول؟ عنا مية شرب. شو عم تحجج؟ شو بدك اغراض امها للمغلي؟ بجيب مغلي جاهزة انا. لا هلا بقوم بحط المي على النار، بحط لها سكر، بغليها وبصب لك، تكرم عينك يا حبيبي. وبلا ايه ما انا هلا مخلف نفسها، اعملي لي منها ايه وشوربة دجاج اذا شيء عشان ارتاح. انت شو عشان القطب يلحموا. لحظة شو في حلمان وضاء وقايم من النوم خير؟ حلمان ديني والله. شو يلا انا شو ما بعرف. الحمد لله يا رب الحمد، هي قضاء وقطر. انت عم تتفشش صح؟ مش عم تفشش، عاملين لنا شيء حلو. لا عم تتفشش، انت قايم تفش خلقك فيها على اساس انه شو يلا رنا شو بدها تعمل؟ ايه شو بدك تعملي؟ شو عم تهددي؟ ما بلعن اخت اللي طرقت الدنيا كلها بقلب. اذا حدا بيخلط معك شو بتعمل؟ اذا حدا بيخلط معك انا شو حكيت يا ميرو؟ فايق مش واعي، انا عم بحكي نايم سكران. بدك سكر؟ مش عم بحكي واعي. شو عم بدك حلويات؟ ما لا لا حدا بيشوفك وبيطلب حلويات. انت صار معي سكري منك قد ما حلوة. ايه بالنسبة للنبض العالي وين كاين اليوم؟ ما في نبض عالي ولا نبض واطي، انا رجال بحب الحلو عشان هيك تجوزتك. بالنسبة لباقي الحلويات؟ ما في باقي حلويات بوجودك، ما في حلو، خلص روحي على قاعدة هونيك، ليه قاعدة هون؟ ليه وقفتي؟ شكلك مش رايقة معك اليوم. رايقة معي اياها بالجيبة حطيتها حتى ما توقع معي، رايقة. لا شكلك مش رايقة يا اختي، رايقة معي، بطلك هي من الجيبة خليها تاخذ هوا تتسع. شي حبيبي؟ لا ما غلطتي لما لا شكلي غلطت وبدي ترباية. بدك شو؟ انت بدك، انت بتعلم العالم التربية ام الرور، انت بدك ترباية في قوم لانه خلص على الرعب انزركت بدي فوت على الحمام. ماشي شخ الخوف جوا. ماشي ايه يلا خلص. بسام حبيبي ليه شعراتك هيك؟ طفيتي لي قلبي قد ما تحكي. شو؟ ليه شعراتك هيك؟ من الموتوسيكل هلا نحن طالعين. طب حبيبي غيره. شو بدي غير؟ غير الموتور، شيل الموتوسيكل، جيب سشوار بصير يطلع احلى. يلعن اخت ام الهضامه، طفي التليفون احسن ما مغطسك بالمي وما طلعك الا شقفة وحده ولفك وابعتك. لوين؟ طفي التليفون. مرحبا، ما حطول عليكم الفيديو، انا كنت مريض، يعني بعدني مريض، بس مرقت بوقت ما بقدر امشي، بمشي على العصاية اذا مشيت. هذا مش موضوعنا، يعني هلا صرت الحمد لله اليوم عم بحكي ورواق واحسن ب 80%. بس بدي احكي عن اللمة الحلوة، قد ايه حلوة اللمة. يعني انا وحيد على 8 بنات ومرضت، فقرروا اخواتي الثمانية يجوا مع بعض يزوروني، لا وجايبين معهم اولادهم، لان انا خال محبوب على اساس. اللي ما بتعرفوه انتو انه انا خال ل 36 ولد. هلا ما مش الثمانية اجوا، في وحدة متوفية يعني الله يرحمها، اجوا 7، وانا خال ل 36 ولد. عدوا، انا ما عرفت عد. نحن عنا بالبيت 12 كباية. انا فوق المرض صابني اكتئاب، تحس فوت عم بفوتوا، عم انتزع الباب الحديد، هلا المهم من وقتها لهلا نحن كانوا العنتباوي، برجع بقولها غلط، كانوا حلويات العنبتاوي قبل ما امرض بيوم بيعتين لي حلو. انا قلت حيضينوني، باكل كل يوم لقمة طيبين يعني. حرقوا اختهم، اخواتي اخذوا معهم التنك تبع هيدي العلب يعملوهم للخياطه. رنا هلا مناشده للدولة، مش ملاقى رنا انا من سألنا المخفر، سألنا بالمستشفيات، دور الايتام، ما عم بلاقي رنا. يعني يا الله ليه مرضني بعد مرة؟ لانه الشوف غير. انا شمتان برنا عم بضحك، عم بمزح. اهلا وسهلا فيكم اخواتي، وقت اللي بدكم تجوا قولوا لنا حتى نظهر من سر السعادة يومي. زين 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 ام الرور، صدقيني صدقيني ان شاء الله هيك يعني اخسر صداقة مازن اذا عم كذب. انا مارق مرق الطريق من الهلالية عم بسألهم شو عندكم اشياء جديدة، لان صرت اكل كل شيء من عندهم. عم قالوا لي في عنا دبي شوكليت، قلت لهم دوقوني اياها شوفي. انا حبيت افتحها وانت عم تتفرجي لحتى نشوف هل هي طيب. شو هيدا؟ لا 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 ام الرور، ان شاء الله بس يكون معي مصاري. عم فكر اني اعزمك وانا مطول ليصير معي مصاري، عم بحكيك حكي رسمي مع جرافات. ابقي بس تقبضي يا ماما، بس بس تقبضي جيبي المصاري وتعي خدي من عنده. اسمها دبي شوكليت، قولي لهم. ايه ام الرور، ما تنسي اسم المحل الله يخليكي، اسمه Happy Crepe، ايه بالهلالية. ابقي بس تقبضي. لك يا ام الرور، هذا المحل كنت مارق بالصدفة حد البيت عنا، لقيت حالي بصيدا. هيدي افوكا، تفرجي والله عم بشتيكي معي، مقهور وزعلان، زعلان قلبي حيطق. وينك؟ يمكن يصير لي شيء يا ام الرور. قد ما رخيص منزل اثنين عصير بطيخ، هلا بشيلها هيدي بس بدي اشرب عشان اتبطخ، وهي عصير افوكا عشان اتفكون. ابقي بس تقبضي من شغلك تعي يا ماما اشتري. ما ليه؟ والله ما عم اكلك، انا بحبك انت بتعرفي. هلا بقول لك وين المحل وبتيجي بتشتري من عنده، اسعاره بتعقد واكلاته كثير طيبين، ان شاء الله بعدها من لبالي باذن الله، اذا عم كذب او شيء او اشياء يعني. والله مستحي منك يا ام الرور، انا عن جد مستحي منك. ابقي بس تقبضي هذا المحل، هي اسمه، ابقي تعي اشتري. والله يا ام الرور، يا ام الرور، لو بتعرفي وين انا، بالصدفة أنا كنت ببيروت، بالصدفة صرت بصيدا وشوفي من العرض على نفس المحل عصير وكريب وأرجيلة ب700,000. وإذا بدك تعزميني بس تقبضي. بس تقبضي. عاملين عرض 2 كريب 2 عصير وأرجيلة ب1,000,000 ليرة. ابقي بس تقبضي تعي يا ماما، يعطيك العافية. والله مستحي منك يا ام الرور، انا عن جد مستحي منك. ابقي بس تقبضي هذا المحل، هي اسمه، ابقي تعي اشتري. رنا حصاري وين انا؟ ايوه ايوه عبي عبي يا كبير عبي. شوفي يا رنا، شوفي يا رنا. ام الرور. انا بصيدها. وينك؟ والله العظيم طيبين، وهذا المحل كثير رخيص. مرقت من هون ولقيتها لكن صارت ريقي ما اقدر احكيك وما اكل. بس تقبض ابقي تعي مرقي لعنده، بعطيك العنوان. انا قولي له بسام بعدني اشتري يا ماما. ام الرور والله العظيم انه بوسطه بتعقد. هي اسم المحل، ابقي انت ومارقه على صيدا وقابضه، ابقي اشتري من عنده. الساعة 7 الصبح، صباح الخير. فقت الصبح نازل على الدرج الصبح الساعة 7:05 ودقيقتين ودقيقة. نزلت على مصيبتي الصبح كالعادة، نفتح بنحضرها، عم نطلع على الموتور لنمشي. ولوين؟ هلا بنشوف لوين رايحين. دوري. طبعا على الموتور بلا عوينات ما بينمشى، احسن ما يفوت كلب، حمار، دب، شيء بعيني، بخاف انا نقز والله. مرة صار معي هيك يعني. وخير يا طير، الطرقات فاضية اليوم. خير، صباح الخير للجميع، صباح الخير، صباح الخير. جامع عبد الناصر، كورنيش المزرعة، هي الاشياء والاشياء. مثل كل يوم صرت قاعد بالقهوة، جابوا لي قهوة، بس اوصل جابوا لي قهوة دغري، بيعرفوني انا بنفتح بلش بطل اسكت الصبح. يلا صباح الخير. هلا بقعد هون شي ساعة بخلص شغل على الميديا وبرجع بعمل برمتي انا شغل يعني.